السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي وأحبائي الأعزاء، أرجو أن تكونوا بخير. أريد أن أسترعي انتباه جميع من يريد أن يتعلم اللغة العربية وإلى أمر وهو كيف نستخدم الأفعال. لا ينبغي أن نتعلم معنى الفعل فقط، بل ينبغي لنا أن ننظر هذا الفعل الذي نستخدمه يستخدم مع أي حرف. فهناك شيء مهم، وهو أن كل فعل هو يغير معناه مع تغير الصلة أو مع تغير الحرف، كحرف الجر الذي يستخدم معه. وهناك الأفعال هي تستخدم مع حرف أن المصدرية. فأنا أذكر لكم اليوم أشهر الأفعال اللازمة مع حرف أن، وهي مثلا أريد، أراد، يريد. هذا الفعل يستخدم مع أن. مثلا نقول أريد أن آكل الطعام، أريد أن آكل الطعام. ويمكن أن نقول أريد أن أقرأ هذا الكتاب، أريد أن أقرأ هذا الكتاب. كذلك هناك فعل آخر هو أحب يحب، من باب الإفعال، أحب يحب. مثلا أحب أن أجلس مع أصدقائي، أحب أن أتعلم اللغة العربية، أحب أن أعلم أولادي اللغة العربية. هناك فعل آخر وهو تمنى يتمنى. هذا الفعل من باب التفعل، وهو يستعمل مع حرف أن المصدرية. مثلا نقول أتمنى أن أزور مكة، أتمنى أن يتعلم أولادي اللغة العربية، أتمنى أن أتزوج بامرأة عربية مثلا. وهنالك فعل آخر وهو يجب، وهذا الفعل أيضا يستخدم مع حرف أن. مثلا نقول يجب عليك أن تصوم رمضان قادم، فنقول يجب عليك أن تصوم رمضان، يجب عليك أن تصلي الصلاة، يجب عليك أن تقرأ القرآن الكريم. هناك فعل آخر يستخدم مع حرف أن المصدرية، وهو رجا يرجو. فمثلا نقول أنا أرجو أن أعتمر، أنا أرجو أن ينزل المطر، أنا أرجو أن يرجع صديقي من السفر. هكذا فعل آخر وهو مثلا قرر يقرر، قرر يقرر. هذه الكلمة تستخدم مع حرف أن. فمثلا أنا أقول قررت أن أعلم الناس اللغة العربية. قررت يعني أخذت القرار، أو يعني عزمت عزما مؤكدا أن أعلم الناس اللغة العربية، وقررت أن أحج هذا العام. كذلك هناك أفعال أخرى، مثلا حاول يحاول، هذا الفعل يستخدم مع أن. وكذلك مثلا مثال لهذا الفعل، مثلا حاول أن تتعلم اللغة العربية، حاول أن تكون رجلا صالحا، حاول أن تقرأ القرآن الكريم، حاول أن تستيقظ لصلاة الفجر. وهناك أفعال أخرى، مثلا استطاع يستطيع. فمثلا أنا أقول أستطيع أن أتعلم اللغة العربية، أستطيع أن أتحدث بالعربية الفصحى.
أستطيع أن أستيقظ لصلاة الفجر. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم.